مروان لعيب رقم 6، احسن لعيب رقم 6 في مصر. خلينا واقعيين، يعني نختلف او اختلف مع ناس كتير او ما نختلفش، مروان عطيه رقم 6 دلوقتي احسن 6 في مصر. تمام، فهو متفقين على دي. متفقين. في هل ناس هو ممكن تختلف مختلف؟ معايا، في ناس كتير تختلف معايا في الكلام ده، تقول لك لا هو لعبه بالعرض كتير، لعبه لورا كتير. لا، انا شايف ان مروان هو احسن رقم 6 في مصر حاليا. ده مشغل وش رجله دلوقتي وش رجله. وبعدين وما مروان شاء على فكره، الله يعني. مروان لسه مطلعش نص الامكانيات اللي عنده. مروان لما انا كان كنت عنده بشوف في الاتحاد كان بيشوط وبيجيب جوان كتير. مع وفي الاهلي يمكن وفي افريقيا دي مروان جايب لك جون في افريقيا بالظبط. بشوطه. قصدي مع الاهلي ما بيعملهاش وفي كتير. النادي الاهلي الفتره اللي فاتت دي كان بيشوط كتير. هو اخر جون جابه مع الاهلي في الزمالك في السوبر. في السوبر السوبر لما المصري كمل وبتاع. لما كان هو مروان اللي على فكره ابتدى الهجمه كمان يعني. مروان ما عملش نص اللي عنده. بس هو ممكن يكون بينفذ متطلبات المدير الفني. اوكي. انا النهارده حطك قدام 2 سيرتباكات، انت تبوظ لي لعب الفرقه الثانيه المرتدات بتاعتها. النهارده مروان لما تيجي محمد انا كساد اضغط على تعدي من مروان ما بتعداش منه. اوكي. مروان لما ممكن تعدي منه تعمل فاول، يعمل معاك فاول لما يطلع الكوره منك اوت، لما ياخد منك الكوره. فهو اساسي ما لازم يكون موجود في النادي الاهلي. هو عنده ميزه بصراحه ان هو كمان بيسلم الكوره صح يعني دي، وبيلعب ببطن رجله بين الكوره صح. دي حقيقة. فانا شايف ان مروان يعني من عناصر الاساسيه في منتخب مصر قبل ما تكون في النادي الاهلي.